سواء بغيتي ولا كرهتي غادي تواجه واحد الصعوبات، surtout فاش تدخل العالم ديال l'entrepreneuriat، سواء فاش غتكون يلاه بادي، فاش الخدمة ديالك غتمشي، اولا فاش غتبغي تكبر المشروع ديالك. علاش؟ حيت هذه حاجة اساسية في العالم ديال l'entrepreneuriat، وهي اللي كتحدد شكون اللي كيخدم مزيان، شكون اللي كيعرف يخدم، شكون اللي غير كيخربق. donc الحاجة المهمة هي انك تكون عارف ان هاد الصعوبات جايين، والحاجة الثانية هي تعرف كيفاش تواجههم وتبقى يا جبل ما يهزك ريح. هادشي غتقدر ديرو بواحد الحاجة اللي سميتها ال management de risque اولا ال management de crise. راه déjà فايته انا شارحه الفرق بيناتهم بجوج وكيفاش دير كل حاجة في des vidéos اللي كاينين قبل، تقدروا ترجعوا ليهم باش تعرفوا كيفاش ديروا كل حاجة. حاجة اخرى خاصك ديرها هي ان فاش طيح في المشكل خاصك تعرف تتحكم في ردود الافعال ديالك، وماشي هي اللي تخليها تتحكم فيك. وحتى الا وحلتي سول الناس اللي غادي يعاونوك ويفيدوك ويعطوك حلول، ماشي الناس اللي غيبقاو غير شكي وحدك، حيت هادشي غادي يعاونك انك تحافظ على واحد التوازن النفسي ديالك، وغادي يخليك تخرج باحسن حلول ممكنة وتخرج باقل الاضرار، ودير حتى واحد التغييرات جذرية ربما، سواء في الطريقة ديال الخدمة او لا فيك انت. حيت bien sûr ضروري خاصك تاخذ العبرة من هادشي اللي دزتي منه، باش المرة الجاية فاش تطيح في نفس المشكل تواجهو بحال un non-événement، او لا تقطعوا انت كاع من الجدر فاش دير واحد la liste ديال les actions préventives بحال كيما شرحت في هذوك les vidéos اللي قلت لكم.